ميه مطره. ادي الميه بتاعت المطر اهو، عشان لما حد يجي يقول لك فلتر امريكان بيور قول له امريكان بيور هتركب لكم بالدور. ادي الميه تكدب الغطاس. كده بيضة بقى. هات اوريك بقى الدخله بتاعت الميه منين علشان الناس الجميله. بصوا مسحتوش الميه ليه؟ نفكر ان احنا نشفطها. الريم الدخله بتاعت الميه دي. بص ده الخرطوم بتاع دخله الميه. بص الخرطوم ده هيوصل على واصل على ايه؟ وصل على الموتور. وصل على ايه؟ موتور على الموتور اهو. هو ده ماشي علشان يسحب الميه. لكن الثلاثه اللي تحت دول يا رجاله مش شغالين، احنا لاغين الثلاثه اللي تحت دول ماشي علشان الفلتر يسحب ايه؟ يسحب الميه او الموتور يسحب الميه على اللي فوق.